شفتك البارح مع عبد الملك، مع الشيخ l'entraîneur. اه اي والله نسيت باه نقول لك. جاتني invitation. توا. تاع البالو، بروح نلعب البالو، راني في l'équipe بربي ان شاء الله ليا مالو. وين كنت لعبت البالون انت؟ انا jamais شفتك لعبت البالون. شوف كانوا يعيطوا لي فرسينيو. فرسينيو. ايه ولا حتى تشوفني انت ما تتبعش انت خاطيك. شفتك ماتي كنت عند واحد الوقت. يتمسخرش، انا les tournois اللي ديت انا الاخرى برك تاع يناير هذه برك انا خرجت فيها ال buteur، buteur تاع الهوند نحيتها له انايا. ايه كي خالتك برك طاحت بيا بيك هذا. كنت عايش في البرازيل. اه والله البالو مليح. انت برك هكا برك تخرط عليا خويا انت، يعني انت كي تمشي بيا على قد عقلي ولا كيفاه؟ ما فهمت. ها اصبر برك، اصبر برك، كي نسيني في l'équipe بربي ان شاء الله، l'équipe شوية ضعيفة راح تطيح، فهمتني؟ إيه. وانا وعيطوا لي على جهة باه نطلعها نريقلها. طلع sabotage. ايوا. l'équipe هابطة. هابطة هابطة تاع الصح، واش وانا اللي ندبر راسي. خويا هبط عليا، ما هرتني يا خويا، هبط عليا بك ب l'équipe هذه، هبط l'équipe هابطة وانت هبط. واخيرا بالك زدت فيها شوية. زدت فيها بزاف. ما كانش. مرقتها. استنى. عم يهضروا لك، مرقتها. والله غير نلعب البالو صح والله. يا خويا روح سني، يا روح سني يا خويا وعطنا ناكلوا. شات البطلة، المهم سني انا هابط. على خير.